أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أو يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. ولما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. وإن قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم أصنام
اللهم ابطل سحر الأصنام، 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 اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابطل سحر الأصنام، أصنام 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 أصنام. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. قال لن تراني، قال لن تراني، قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل، إلى الجبل، إلى الجبل، إلى الجبل، إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني، فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا، دكا وخر موسى صعقا. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا، خر موسى صعقا، خر موسى صعقا، خر موسى صعقا، خر موسى صعقا. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين، اللهم اقتل كل ظالم، كل كافر، كل مشرك، ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعود ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وإن تعودوا نعود يا معشر الجن وإن تعودوا نعود ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. فلما ألقى قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
ولو كره المجرمون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل هذا السحر اللهم ابطل كل سحر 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 اللهم ابطل كل عين والحسد السحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين ولما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية خلفك آية فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه
قضي الأمر الذي فيه نستفتيان ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك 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 ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليهم قطرا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر لا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل اللهم ابطل سحر التماثيل اللهم ابطل سحر التماثيل هذه التماثيل سحر التماثيل اللهم ابطل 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 سحر التماثيل إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون وتالله لأكيدن أصنامكم اللهم ابطل سحر الأصنام اللهم ابطل سحر الأصنام بعد أن تولوا مدبرين وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم
ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق ذوقوا عذاب الحريق وذوقوا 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 عذاب الحريق وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوا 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 فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوا أو حرقوا أو حرقوا فأنجاه الله من النار ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير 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 وألنا له الحديد يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور ومزقناهم كل ممزق قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم فطفق مسحا بالسوق والأعناق وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين كمن هو خالد في النار كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها اللهم ابتل سحر الأقفال إنا فتحنا لك فتحا مبينا اللهم إنا نسألك فتحا مبينا لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم ألقيا في جهنم ثم كل كفار عنيد اقتربت الساعة وانشق القمر وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز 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 إن بطش ربك لشديد
إن بطش ربك لشديد إن بطش ربك لشديد إن بطش ربك لشديد إن بطش ربك لشديد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحملت الأرض والجبال ودكتا دكة واحدة يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا كلا إذا دكت الأرض دكا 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 من شر النفاثات في العقد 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 في العقد. اللهم ابتل سحر العقد سحر العقد. اللهم ابتل سحر العقد. اللهم ابتل سحر العقد. سحر كل سحر كل سحر كل سحر كل سحر كل حسد كل عين كل حسد والعين والسحر والسحر والعين والحسد. سحر الأمراض. اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج. اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج. اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفينا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفينا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفينا. أسأل الله العظيم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفينا. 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 نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة من كل شيطان وهامة. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة من كل شيطان وهامة. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة من كل شيطان وهامة. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين إنا كنا من الظالمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.